السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهارده احنا في كفر الدوار في الدوار. إن شاء الله احنا عند جامعة أبو حميدة الحاج محمد أنور أبو حميدة، مرحب بضيوفه وحبايبه. زي ما انتم شايفين معانا إن شاء الله النهارده ذبحنا 9 عجول، إن شاء الله الكمية بحالها معانا 14، ذبحنا 9 فاضل إن شاء الله مننا معاهم 5 غير الضان. اتفضل يا أستاذ علي معانا. زي ما انت شايف حضرتك أدي أولنا في اللحمة الناعم زي ما انت متعود معانا. التصنيع بتاعنا الناعم بتاعنا. هنا طبعا في 5 ضان مذبوحين زي ما انت شايف يا صالي. ده ان شاء الله هتاخد منه نيفه ومنه رستو. تمام زي ما انت شايف كل حاجه لوحدها. هنا طبعا معانا الخشم بتاعنا. الخشم بتاعنا زي ما انت شايف اللحمه مش شماعه من بدري طبعا. احنا معانا مبرد كبير بره. في لحمه برضه شيف. في لحمه. انت حضرتك ان شاء الله هتصورها دلوقتي. زي ما انت شايف اللحمه مصنعه ومش شماعه. زي ما انت شايف اللحمه معانا. عروق التربيانكو. ادي التربيانكو ان شاء الله الروستو بتاعنا. تربيانكو سمانه، ظهر السمانه زي ما انت شايف، سمكه لوحه زي ما انت شايف حضرتك، خشن بتاع الفرده موز معانا. زي ما انت شايف اللحمه بتاعتنا متشمعه طبعا. خزانات طبعا صغيره شيف وكل حاجه. طبعا كل حاجه ان شاء الله بتستوي لوحدها. ان شاء الله هتشوف حضرتك دلوقتي واحنا بنشتغل فيها يعني. كل حاجه ناعم لوحده، خشن لوحده، موز لوحدها، تربيانكو لوحده. كل حاجه بتصنع لوحدها، كل حاجه بتستو معين بطعم معين ان شاء الله. زي ما انت شايف ادي خشن تاني زي ما انت شايف. بسم الله ما شاء الله، حاجه يعني ما شاء الله يعني عجول قيمه جدا. لحمه ناعمه من السنه، سن ومذبح زي ما انت شايف. ادي الروست بتاعنا برضو زي ما انت شايف، تربيانكو، سمانات، موز، كل حاجه ملفوفه. اللي هناك ده لسه كله ده لازم يتربى. كله هيتربط ان شاء الله. كله هيتلف بتاعنا. موز برضو معانا. اساسي شغلنا التربيط ده. احنا اساسي شغلنا طبعا الشغل بتاعنا ما بيتغيرش. ايوه ماشي. احنا بنطور في الشغل، انما التاخير لا. طبعا الشغل اسكندراني بتاع الرز بتاعنا. القلوب والكلاوه بناخدها اسكندراني، والكبد بناخدها شوي وهي الفليتو. الدهنه لسه ان شاء الله هنكمل فيها بانيه. زي ما انت شايف ما شاء الله كميه معانا ما شاء الله النهارده. روستو برضو لحمه ناعمه. دي الريش دي. يا باشا الضلوع سن، كل ده سن ضلوع، كل ده ناعم، كل حاجه بتستوي لوحدها. كل ذبيحه ولها سن معين لان طبعا في ذبايح كبيره في السن، اللي كسر جوز واللي كسر 4 واللي لسه لبانه ما كسرش. كل حاجه بيفرق في السوا. طبعا. والخشن غير الناعم ده برضو معانا روستو. خشن غير الناعم، كل حاجه بتستوي لوحدها. زي ما انت شايف بص علي، زي ما احنا معانا ما شاء الله تبارك الله، خشن ناعم روستو، كل حاجه بتستوي لوحدها. ده برضو الروستو اهو ملفوف. ضاني ده برضو ضاني. احنا معانا كام خروف يا شيخ؟ احنا معانا 5 خرفان. كل حاجه لوحدها اهي. 14 ذبيحه. ان شاء الله ذبحنا منهم 9 ان شاء الله، واحنا شغالين بكره هنكمل بامر الله. ورق العنب بتاعنا لفنا طبعا. لف يدوي ده. لفنا كله لف يدوي. هنا معانا طبعا مطلوب معانا ضلوع سليمه زي ما هي. زي ما هي كده تستوي. بتتبل وتتخمر وتطلع زي ما هي كده سليمه زي ما هي. ده ضاني ده. هيستوي في الفرن زي ما هو ان شاء الله. وده لوحه. لوحه ده برضه هتستوي زي ما هي في الفرن زي ما هي، وتطلع ان شاء الله على الفحم شوي بكره. زي ما انت شايف حضرتك شغلي بسم الله ما شاء الله يعني. بص الريش زي ما هي ان شاء الله هتطلع على الشوي بكره خالص. الفاليهات بتاعتنا. التتبيله دي عباره عن ايه يا شيف؟ التتبيله دي عباره عن بصل مفروم وطماطم وجزر وفلفل وتوم. ماشي. وبتاخد التوابل بتاعتها.
بتاخد ليمون، بتاخد صويا صوص، مستردة، بتاخد نسبة كاتشب بسيطة، كل حاجة بتتاخد بصوص معين. فخية ضاني متشرحة طبعا عشان تاخد التيست جواها عشان تشرب كمان طبعا. التتبيله. ده ضاني برضه نيفة في الفرن زي ما انت شايف يا صالح، فلهات وضاني النيفة في الفرن. النيفه دي برضه انهي نيفة. قطعه شيف بالنسبه للضن؟ نعم، بناخدها من الريش ومن السلسلة كده. دي النيفه. نيفة. ما بتغيبش طبعا في السوا. لا لا، ده كله شغل الفرن، ده بالكتير ان شاء الله 3/4 ساعة في الفرن، لانه بيستوي على صهد النار شمع بس. معانا هنا القلاش او السمبوسه محشيه باللحمه المفرومه زي ما انت شايف حضرتك، لسه بتتقطع. شايف الكميه حضرتك يا صالح؟ كم ده صاج دول يا متسمن. شيف؟ دول 16 17 صاج. ولسه في تاني برضه. في تاني. الصاج فيها اقل حاجه 150 حته، يعني دول فيهم 6000 حته اقل حاجه. بقيه اللحمه الصالح، بقيه اللحمه بتاعتنا لسه. ده الخشن ده. ده خشن طبعا. حضرتك حفظت بقى. حضرتك حفظت معانا. لحمه متشمعه، كل حاجه طبعا من دي بتستوي لوحدها. زي ما الترابيزه دي نازله لوحدها، ده خشن، ده ناعم. كل حاجه بتستوي لوحدها. كل حاجه في ازل لوحده. برضه خشن، خشن، كل خشن بتاع عجل، كل ناعم بتاع عجل، كل حاجه لها سوا معينه. صورة جمال. هنا بقى معانا المحاشي هنا. كوسه، والباذنجان، الباذنجان الابيض طبعا. زي ما انت شايف حضرتك الكميه ما شاء الله، عشان العدد معانا كبير. العدد معانا هنا مفتوح، مش محكوم بعدد. معانا لحمه هنا برضه. معانا هنا الطرل بتاعنا، الطرل بتاعنا بصل، دهنه، ادي الكوسه، وادي البطاطس لسه ما تتبلش طبعا. طماطم مفرومه لسه ما خدش توابل. لا لسه ما تتبلش طبعا، خدتهم بس. طبعا في الصيف احنا ما بنحبش الصلصه على الخضار خالص في الصيف، عشان ما تحرقش، عشان ايه الحر طبعا. طبعا ادي الدهنه متقطعه بتاعت الضاني، بتاعت اللي هي الضاني طبعا عشان تدي طعم. طبعا الدهنه، وادي طبعا القطع اللي ايه بتاع طرف الخنصر والحاجات دي بحالها، بتاعت البطن، الحته بتاعت البطن اللي ما بتمشيش معانا طبعا. زي ما انت شايف الكميه معانا. الاكل ده هياكل كام فرد يا شيخ؟ احنا ان شاء الله عاملين حسابنا على 6000 مبدئيا يعني. ممكن يكون اكتر كمان. العدد معانا مفتوح طبعا. هنكمل بقى يا شيف. معانا كفته بانيه طبعا. معانا البانيه طبعا ورا الجماعه شغالين فيه هناك. انا اللي كنت قاعد على لسه طبعا مكمله حشو المحاشي. طبعا الكفته بانيه بتاعتنا اهي. واخده بيض طبعا. طبعا ادي البيض بتاعها طبعا، لازم تاخد بيض طبعا، نسبه بيض عشان تفرغ من جوه معانا. زي ما انت شايف معانا كميه ما شاء الله كبيره خالص. برضه شيف. لا طبعا احنا زي ما قلنا قبل كده، طبعا التلتين بيبقى دهنه والتلت لحمه.
تلت لحمه وبصل وخضار زي ما انت شايف الكميه معانا. يعتبر بنلم فيها السمين بتاع الدبايح. بنلم السمين كله، اي سمين في الذبائح بنلمه في كفته البانيه معانا. لسه طبعا هتتصبع زي ما انت شايف حضرتك. هو احنا الاكل معانا بكره هيبقى الساعه كام؟ ان شاء الله من الساعه 9 الصبح 9 10 بالكتير خالص ان شاء الله هنبدا اكل. يعني مفيش نوم يا شيف؟ لا مفيش نوم، احنا دلوقتي الساعه 3 الفجر طبعا لسه هنسوي لسه هنشتغل. ماشي حاج محمد. حبيبي حاج محمد. طبعا كميه الكاستر بتاعتنا كام فورمه دول؟ دول 5000 فرن طبعا غير الجيليهات طبعا زي ما انت شايف حضرتك. كميه ان شاء الله كبيره يا شيف. معانا طبعا حلو طبق مشكل هنا. حلويات برضو؟ طبعا. عباره عن ايه يا شيف هو ده؟ بسبوسه، كنافه عيش، كنافه بصمه، بسيمه، جيرسي، كنافه محشيه زي ما انت شايف، بلح الشام حضرتك زي ما انت شايف ان شاء الله. الجيلي بقى كميه الجيلات عندنا. ده فراوله ده؟ طبعا جيلات فراوله. جيلاتينا بنعمل بقى جيل اللبن والفطرات والمانجا الصبح. جيلاتينا برضه. بقيه الفراوله. جيل الفطرات. مش ده اللي هنعمل منه الصبح في الدور. ده ان شاء الله هنعمل منه الادوار الصبح. ان شاء الله. دي خلطه الرز معانا طبعا اللي بنتبل بقى الشغل. زي ما انت شايف حضرتك بصل وجزر وفلفل وطبق ثوم زي ما انت شايف حضرتك. ده اللي بنقفل بقى الشغل بتاعنا. تمام. هنخش بقى على المبرد يا شيف. ان شاء الله يا باشا هنخش على المبرد وان شاء الله كل يوم في شغل جديد وان شاء الله بنعدل في الشغل وبنطور وزي ما انت شايف حضرتك نخش على المبرد نصور. كده هنشوف المبرد اهو كله لحوم زي ما حضراتكم شايفين. بسم الله ما شاء الله. يجوا قد ايه دول يا شيف ابراهيم؟ دول يا باشا ان شاء الله معانا 5 ذبائح في المبرد كده دابحينهم ومبردينهم ان شاء الله كده من الساعه 2 الظهر زي ما انت شايف يا استاذ علي. هتنزل على السوا على طول بامر الله. طبعا غير الذبائح اللي بره ان شاء الله. كبد مشرحه برضه هي محطوطه وفي مفروم معانا الشغل زي ما انت شايف كده. الذبائح بتاعت من الساعه 2 الظهر دي. ان شاء الله الفيديو ده هيكون له جزء تاني هنعرض لكم الاكل كله بعد السوا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.